السلام عليكم. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نخدمو دو زيكزارسيس في لا موديليزاسيون موديل I6 recherche opérationnelle. L'exercice الأولاني كيقول l'entreprise allume fabrique pour des entreprises des pièces en inox. Ces pièces sont de trois types A, B et C. واحد l'entreprise allume fabrique pour des entreprises des pièces en inox. كتستعمل des pièces بواحد المادة اللي هي inox. Ces pièces sont de trois types A et B et C. يعني بزاف عندهم ثلاثة ديال النوعيات، نوعية A و B و C. Ils sont fabriqués par l'an de Khamsin dans un grand atelier où sont rassemblées deux machines pour la découpe de l'inox, une machine pour l'emboutissage, deux machines pour le polissage et la finition. Chaque machine fonctionne 120 heures par mois. يعني هاد l'inox هاد لي بيس كيمروا من بزاف ديال لي زاتوليي. بالنسبه لاتوليي ديال لا ديكوب ديال لينوكس فيه دو ماشين، وبالنسبه لومبوتيساج اون ماشين، اما بالنسبه لا بوليساج اي لا فينيسيون دو ماشين، وكل ماشين كتخدم 120 اور كل شهر par mois. Les caractéristiques de fabrication sont rassemblées dans le tableau suivant. الصفات ديال هاد اليوتيوب مجموعين في واحد الطابلو suivant. بالنسبة لاتولي ديكوب لون A فيه 1 ساعة، لو بي 1.5 ساعة، لو سي 1.5 اور، وكو ديال لور بالنسبة لاتولي ديال ديكوب دو لينوكس هو 20 درهم. لومبوتيساج الكو ديال 1 ساعة، التكلفة ديال 1 ساعة هي 30 درهم. بالنسبة لتيب A في لومبوتيساج عنده نص ساعة 0.5 اور. بالنسبة لو بي عنده 1 ساعة 1 اور. وبالنسبة للسي ما كيدوش شي لومبوتيساج نهائيا، نيشان بوليساج اي فينيسيون. بوليساج اي فينيسيون التكلفة الكو ديال 1 اور 40 درهم. لون A عنده 2 اور في بوليساج اي فينيسيون، لون بي عنده 1 اور ولو سي 1 اور. بالنسبة للينوكس ديال تيب A هو 50 درهم، وبالنسبة لتيب بي 85 درهم، وبالنسبة لتيب سي 68 درهم. وعندنا بري دو فونت 200 درهم على كل تيب ديال A، كل بياسة من تيب A من لو A، وكل بياسة من B 200 درهم، وكل بياسة من C 210 درهم. Question ديالنا كيقول لك quel est le programme de production mensuel permettant de rendre maximale la marge circovariable. شنو هو البروغرام ديال البرودكسيون المونسيال اللي كيساعدنا باش اللي كيساعد لونتربريز باش تماكسيميزي لا مارج سيركوفاريابل جلوبال. لا مارج سيركوفاريابل جلوبال. دونك اول حاجه كنبداو، اول حاجه خصنا نعرفوها هي لي فاريابل ديال بروبليم. شنو هما لي فاريابل ديال بروبليم؟ البروبليم علاه كيهضر على 3 تيب ديال بيس كيتصنعوا من اينوكس، بيس A و B و C. دونك XA هي la quantité produite des pièces A، X2 la quantité produite des pièces B، ou X3 هي la quantité produite des pièces C. Donc هذه سالينا معها. La fonction économique
شنو المطلوب منا؟ quel est le programme de production mensuel اللي غيساعدنا باش اللي غادي يساعد l'entreprise باش تماكسيميزي الكو فاريابل لا مارج سير كو فاريابل جلوبال. يعني لا فونكسيون ديالنا هي الماكسيميزاسيون ديال لا مارج سير كو فاريابل جلوبال. اول حاجه نحددو لا مارج سير كو فاريابل unitaire ديال بيس A و بيس B و بيس C. نبداو بيس A مارج سير كو فاريابل unitaire ديال بيس A شنو كتساوي لي بري د فونت ناقص الكو فاريابل. بري د فونت بالنسبه لو A هي 200 درهم، غنقصو منها التكلفه ديال بيس A. اول حاجه شرينا اينوكس ب50 درهم، 50 درهم زيد ملي داز ديك لينوكس في الديكوباج خدا 1 ساعه، التكلفه ديال ديك 1 ساعه هي 20 درهم، يعني 20 مضروبه في 1 ساعه زائد انتقل امبوتيساج داز نص ساعة تما، يعني 30 درهم مضروبة في 0.5، 30 درهم مضروبة في 0.5 زائد 40 درهم مضروبة في 2 ساعات ديال بوليساج اي فينيسيون. هادي كاملة كتسمى كو فاريابل. 200 ناقص 50 زائد 20 في 1 زائد 30 مضروبة في 0.5 زائد 40 مضروبة في 2 كتعطيني لا مارج سير كو فاريابل ديال بيس A unitaire كتساوي 35 درهم. بنفس الشكل غادي نحدد لا مارج سير كو فاريابل unitaire ديال بيس B اللي غتعطيني بري د فونت ناقص الكو فاريابل اللي هي 200 درهم ديال بري د فونت ناقص اول حاجه بالنسبه لبيس بي شرينا اينوكس بثمن 85 درهم، دونك 85 درهم زائد ساعة ونص في الديكوباج، دونك 1 ساعة 1.5 اور مضروبة في 20 زائد 1 ساعة في امبوتيساج مضروبة في 30 زائد 1 اور مضروبة في 40 ديال بوليساج الى فينيسيون. دونك غتعطيني 200 ناقص 85 زائد 20 مضروبة في 1.5 زائد 30 مضروبة في 1 زائد 40 مضروبة في 1 كتعطيني لا مارج سير كو فاريابل ديال بيس بي unitaire كتساوي 15 درهم. بنفس الشكل غادي نحدد لا مارج سير كو فاريابل unitaire ديال بيس سي. نشوفو بري د فونت هي 210 ناقص 68 درهم ديال اينوكس زائد بالنسبة نديكوب خدات 1 اور يعني 1 ساعة ونص هي التكلفة ديالها 20 درهم، يعني 20 مضروبة في 1.5 و40 درهم مضروبة في 1 حيث هو مداشي امبوتيساج نيشان بوليساج اي فينيسيون. لا مارج سير كو فاريابل ديال بيس سي unitaire كتساوي 72 درهم. دونك لا فونكسيون ايكونوميك شنو هي الماكس ديال زيت كتساوي 35 درهم هي لا مارج سير كو فاريابل unitaire. حنايا المطلوب منا نماكسيميز لا مارج سير كو فاريابل جلوبال، يعني غادي نضربها في لا كونتيتي برودويت ديال بيس A. دونك 35 غنضربها في x1 لا كونتيتي برودويت خلال هذيك الشهر زائد 15 مضروبة في لا كونتيتي ديال بيس بي هي 15 مضروبة في x2 زائد 72 x3. هذه هي لا فونكسيون ايكونوميك. دونك ندوزو لي كونترانت. عندنا بالنسبه لهاد البروبليم لي كونترانت كاملين متعلقين فقط بكونترانت دو برودكسيون يعني اور ماشين. بالنسبه للديكوب عندي 1 اور بالنسبه لبيس A يعني 1 مضروبه في x1
1.5 أور بالنسبة لبيس بي، يعني 1.5 مضروبة في إكس جوج، قلنا إكس أن واحد في إكس هي إكس أن زائد 1.5 مضروبة في إكس جوج زائد 1.5 مضروبة في إكس تلاتة. طبعا ما خصهمش يتجاوزوا لي التوتال ديال لي زور اللي كيخدموهم في هاد لاطولي ديال ديكوب دو لينوكس اللي كيكونوا فيه دو ماشين، وشاك ماشين كتخدم 120 اور، يعني 120 اور زائد 120 اور اللي هي 240 اور. دونك أصغر من أو يساوي 240. ما خصهمش يفوتوا لي التوتال ديال لي زور. بالنسبة للاتولي اللي موراه هو امبوتيساج. بالنسبة لبيس أ نص ساعة، وبالنسبة لبيس بي ساعة، يعني 0.5 مضروبة في إكس أن زائد 1 مضروبة في إكس جوج هي إكس جوج أصغر من أو يساوي 120، حيث بالنسبة للامبوتيساج عندها اون ماشين، يعني اون ماشين كتخدم 120 أور فقط. بوليساج et finition 2 heures بالنسبة لبيس A، 1 heure بالنسبة لبيس B et 1 heure بالنسبة لبيس C. عتجيني جوج إكس أن زائد إكس جوج زائد إكس تلاتة أصغر من أو يساوي 240، حيث فيها دو ماشين، وكل ماشين طبعا كتخدم 120 أور. دونك دابا ننزلو للبروغرام لينيير ديال البروبليم ديالنا اللي هو ماكس زد كتساوي 35 إكس أ زائد 15 إكس جوج زائد 72 إكس تلاتة. إكس واحد ننزلو تحت منهم لي كونترانت ديالنا، إكس واحد زائد 1.5 إكس جوج زائد 1.5 إكس تلاتة أصغر من أو يساوي 240، وآخرين عاوتاني تا هما. وطبعا منساوشي لي كونترانت دو بوزيتيفيتي اللي هما لي كونتيتي دائما خصهم يكونوا موجبين، إكس أ أكبر من أو يساوي زيرو، إكس دو أكبر من أو يساوي زيرو، إي إكس تلاتة أكبر من أو يساوي زيرو. وكنكونوا خرجنا البروبليم لينيير ديالنا. هذا بالنسبة للتمرين، هذا التمرين الأول اللي غنخدمو في هذا الفيديو. التمرين الثاني على هذا الشكل. التمرين الثاني كيقول لك on considère une raffinerie de pétrole équipée pour traiter 3 pétroles bruts. Le premier lui revient à 105 dirhams la tonne. Il sera appelé brut A, brut 1. Le second lui revient à 1000 dirhams la tonne et sera appelé brut 2. La troisième lui revient à 90 dirhams la tonne et sera appelé brut 3. Les rendements, oui. On considère une raffinerie de pétrole. يعني واحد المعمل ديال البترول équipé pour traiter 3 pétroles bruts، يعني خصو يعالج واحد 3 بترول. الاولاني التكلفة ديالو هو 105 درهم للطن، الاسم ديالو هو بروت. الثاني التكلفة ديالو هو 100 درهم بالنسبة للاطون، واسمه هو بروت 2. والثالث التكلفة ديالو 90 درهم et sera appelé brut 3. Les rendements en essence sont respectivement pour 1 tonne 0.3 tonnes pour brut 1, 0.5 tonnes pour brut 2 et 0.6 tonnes pour brut 3. Les rendements en essence sont respectivement pour 1 tonne، يعني 1 tonne من الليسانس فيه 0.3 طن من بريت أ و 0.5 طن من بريت 2 و 0.6 طن من بريت 3. وبالنسبة لي روندومون اون غازوال سون ريسبكتيفمون بور 1 طن 0.6 طن
pour brut 1 0,5 طن pour brut 2 et 0,3 طن pour brut 3. بالنسبة للغازوال بالنسبة لواحد طن من الغازوال فيه 0,6 طن من بريد 1 و 0,5 طن من بريد 2 و 0,3 طن من بريد 3. La demande est supposée être 1 million de tonnes pour l'essence et 1,5 million de tonnes pour le gasoil. Demande est supposée être 1 million de tonnes pour l'essence يعني هما خصهم يعملوا مليون de tonnes ديال l'essence و 1,5 million de tonnes pour le gasoil. Écrire le programme pour satisfaire la demande au moindre coût. خاصنا نعملو البروغرام باش نساتيسفيو هاد لو دوموند ديالنا في اقل تكلفة. مع العلم لا دوموند هي مليون ديال طن بالنسبة في ليسونس و 1,5 مليون دو طن بالنسبة للغازوال. اول حاجة خصنا نحددو لي فاريابل. لي فاريابل هي x1 x2 x3. x1 هي la quantité de brut 1 en tonnes. x2 la quantité de brut 2 en tonnes et x3 la quantité de brut 3 en tonnes. طبعا التمرين كامل عندنا كنحسبو en tonnes. La fonction économique هي خصنا أقل تكلفة. بالنسبة لواحد طن من بغيت 1 التكلفة ديالو هي 105 درهم. بالنسبة لواحد طن من بغيت 2 التكلفة ديالو هي 100 درهم. وبالنسبة لبغيت 3 واحد طن هي التكلفة ديالو 90 درهم. دونك أنا خصني مينيميزي هاد لا فونكسيون. دونك لا فونكسيون ايكونوميك غتكون عندنا هي زد كتساوي 105 مضروبة في لا كونتيتي ديال بغيت 1 اللي هي اكس واحد زائد 100 درهم مضروبة في لا كونتيتي ديال بغيت 2 اللي هي اكس جوج زائد 90 درهم مضروبة في لا كونتيتي ديال بغيت 3 اللي هي اكس 3. ندوزو لي كونترانت. بالنسبة لي كونترانت متعلقين بلا دوموند ديالنا. اول حاجة واحد طن من ليسونس فيه 0,3 طن من بريد 1 0,5 طن من بريد 2 و 0,6 طن من بريد 3. دونك نشوف 0,3 خصني نضربها في لا كونتيتي ديال بريد 1. 0,3 نضربها في x 1 0,5 نضربها في x جوج لا كونتيتي ديال بريت 2 و 0,6 نضربها في لا كونتيتي ديال بريت 3. لا دوموند ديالنا في ليسونس هي 1 مليون. انا خصني نساتيسفي ديك 1 مليون يعني المينيموم هو 1 مليون يعني اكبر من او يساوي 1 مليون. إلا مثلا حققت أكثر من 1 مليون ماشي مشكل. المهم هي نساتيسفي لا دوموند. ما يمكنش نعمل أصغر من أو يساوي. إلا أنا ما نجزتش ديك 1 مليون ما نكونش حققت لا دوموند ما نكونش ساتيسفيت لا دوموند. دونك المين هو 1 مليون. دونك أكبر من أو يساوي 1 مليون. بالنسبة للغازوال واحد طن من الغازوال فيه 0,6 طن من بريد 1 و 0,5 طن من بريد 2 و 0,3 من بريد 3. 0,6 نضربها في لا كونتيتي ديال بريد 1 اللي هي اكس 1 0,5 في لا كونتيتي ديال بريد 2 هي اكس جوج و 0,3 نضربوها في لا كونتيتي ديال بريد 3 اللي هي اكس 3. أكبر من أو يساوي 1,5 مليون يعني 1.5 مليون اللي عتجيني 1,500,000 طبعا طن. لا دوموند هي
دابا خاصنا ضروري نساتيسفيو 1,000,000 دو طون بالنسبة لليسونس و1.5 مليون دو طون بوغ لو غازوال، يعني المينيموم خاصني 1,000,000 بالنسبة لليسونس و1,500,000 بالنسبة للغازوال، ميمكنش نعمل أصغر من أو يساوي، حيت إلا عملت أصغر من أو يساوي ممكن نحقق 1,000,000 وممكن نحقق أقل، أنا خاصني المينيموم نحقق 1,000,000 يعني أكبر من أو يساوي باش نساتيسفي لا دوموند. دونك ننزل بروغرام لينيير هي المين تزيد حيت أنا كنمينيمي لو كو، دونك مين زيد كتساوي 105 إكس أن زائد 100 إكس دو زائد 90 إكس تخوا، ننزل لي كونطرانت ديالي لي أنا خرجتهم، وطبعا تحت منهم منساش نكتب إكس أن إي إكس دو إي إكس 3 أكبر من أو يساوي 0، دائما لي كونتيتي سون بوزيتيف، وكنكونو سالينا البروغرام لينيير ديال ليكزارسيس دو لي خدمنا في هاد الفيديو. كنتمنى يكون الفيديو واضح ومفهوم، كنتمنى لكم التوفيق ونسألكم الدعاء.